عملية البحث عن أخطاء المخرجين أو ما يسمى تقنياً بالفوراكور، علينا أولاً ألا نستثني الأعمال الأكثر نجاحاً وبعضها من روائع السينما العالمية. وعلى سبيل المثال لا الحصر في فيلم تايتانيك، خطأ تداوله الكثيرون حيث ظهر ظل أحد المصورين على الزجاج. طبعاً هذا الظهور يكاد لا يقاس بظهور أبو ديبو في باب الحارة، فقد كان بمثابة معجزة صنعها المخرج. أبو ديبو في السجن، لكن في نفس اللحظة وفي موقع آخر يشارك في حفل زواج خاطر. أبو ديبو أم شقيقه التوأم؟ أما في هذا المشهد من الأرملة والشيطان، فقد تظن للوهلة الأولى أن هناك من يراقب أو يتجسس على هذه الشخصية أو تلك، ليتبين أنهم ليسوا سوى أصحاب المحلات التجارية يسترقون النظر على فريق التصوير. وأيضاً لاحظوا أن الهاتف مقفل وغير مضاء، بالإضافة إلى سرعة الاتصال عبر الآيفون. وفي مسلسل الشحرورة جاء وصول صباح إلى الكويت ليشهد معجزة أخرى: جبال مكسوة بالثلوج في الصحراء الخليجية. عيش كتير بتشوف كتير. وفي مسلسل السجينة غادرت البطلة منزلها مرتدية هذا الحذاء وألقوا القبض عليها. لاحظوا ماذا ترتدي أثناء التحقيق وداخل السجن، وعندما أطلق سراحها عاد نفس الحذاء للظهور بقدرة قادر. وفي كليب ماجد القاسم يقود سيارته وهي مش دايرة، فهل لديه قدرات خارقة؟ إنها عينات بسيطة عن أخطاء اقترفها مخرجون خالفت الواقع، أضاعت المشاهد، لكنها على صعيد الحدث الفني اجترحت المعجزات التي لا يمكن أن يقوم بها سوى مخرج مصاب بفيروس الفوراكور.